عرفنا أن معنى لا إله إلا الله يعني لا معبود بحق إلا الله. هل تعرف ما معنى شهادة أن محمد رسول الله؟ معنى شهادة أن محمد رسول الله طاعته فيما أمر وتصديقه فيما أخبر واجتناب ما عنه نهى وزجر، وألا يعبد الله إلا بما شرع. ورسولنا صلى الله عليه وسلم هو عبد الله ورسوله بعثه الله للناس عامة وختم به الرسالة وخاتم النبيين لا نبي بعده، كما قال صلى الله عليه وسلم: أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي. أحسنت، اللهم بارك. قال الله تعالى: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. فكل من ادعى النبوة بعد بعثته صلى الله عليه وسلم فهو كافر مكذب لله ورسوله صلى الله عليه وسلم.